لكم فيديو جديد. اليوم راح نلعبوا FC Mobile، نكملوا واش لعبنا البارح. اذا خسر البارح، لعبت ماتش وخسرت. كنت راح نحطه لكم في القناة، ثم صار لي مشكلة ما حطيته. اذا اليوم ما ديك اليوم اخوتي، ان شاء الله نلعبوا ونربحوا. الاستحواذ تاعي هذا يوجد عيان خاوتي، عيان ال gardien، ال joueur ولا ما بيجي شنو. كنت ندخلوا هنايا نلعبوا ماتش. خاوتي نجو لهنايا نحو هادية، ندخلو نشوفو التشكيلة برك. التشكيلة ما رجلية البارح رجليتها déjà. يا كان خاوتي، بسم الله نبداو. سأعود لكم بعد قليل. خاوتي انا ولينا وكاكا رجليت واحد العفسة. خاطي ان شاء الله نربحو. ولا تشقل هذا اللي يدي يستقل هذا بياجي هذا. خاوتي لا تكسروش راسكم يا خاوتي، وهذا يا اليوم يدي السقلة علي علي، هذا يا اليوم يدي السقلة علي علي، هذا يا اليوم يدي السقلة هنا أجواء نعشقها في ملاعب كرة القدم. وهذه تحياتي محبكم فارس عوا من كبيرة التعليم. نتمنى بأن نشاهد مباراة في مستوى مثيرة بين الفريقين. الملكي ريال مدريد في مواجهة باريس سان جيرمان. كل شيء رائع الحقيقة. نتمنى لكم تجربة ممتعة مع هذه المباراة والاستمتاع بكل دقيقة فيها. يا جدك حكرتك يا صديقي. تدخل والكرة بتروح. وي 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 يا خوتي، معليش معليش خوتي، معليش معليش، بعقلنا علاش مزروبين ياك خويا. وصلت الى ستيفن جيرارد، خطرة عند فوتن. خوتي انا défenseur حار هنايا خاوتي، ومن بعد كنا نمسي نلعب بالون. انا défense حار في اللعبة وفي البالون خاوتي في الصح. يا جد خوتي Free Fire الحشية نحطها لكم ماشي دوك ياك. لا تنصح لنا في زوج. هيا هو جات وين راه مازال. خوتي يا حبيبنا يا فودين. انا مع فودين. وي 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 يا كرة تعود للفريق الباريسي. وي باريس سان جيرمان وي يهدد نادي الانجح في فرنسا، وهو النادي اللي سيطر على الكرة الفرنسية في السنوات الأخيرة. يا خرا خرا بغل ال joueur هذا. يا خاوتي بديت نتقلق على بقى قاعد نحبس لكم فيديو في النص. كرة عند بيلينغهام. اتصالات الجزائر يا خاوتي، اتصالات الجزائر هذوما، اتصال الجزائر طريقك نحو الجاهلية تاع اتصال الجزائر. يا خاوتي جدا خاوتي اتصال الجزائر بدك تكون اتصالات الجزائر دائما أقرب، ومن بدك تكون اتصالات الجزائر طريقك نحو الجاهلية. يا قلت لكم خاوتي طيب جات خلاص. شوفوا حبيبنا هذا فشي يا حبيبنا، يا راح لك لا تفهمنا. خاوتي تجي الفيديو ندير 4 دقايق. علاش خاوتي بيأذن او بدا. يا حبيبنا. بعد التعادل السلبي في شوط المباراة الأول، نتمنى بأن تأتي الأهداف في هذا الشوط الثاني. برناردو سيلفا. يا ماشي يلعبون حبيبنا. كابديفيا. خاوتي ماشي يلعب. بيلينغهام. تيم كاهل. يا كرة مع ستيفي. زاد بهدلنا، زاد بهدلوناش. زاد هكا تتخراو بغل. يا الله خاوتي. فيل فودن. يا خاوتي خاوتي طلع شابو. ما لازمش نعطيها خاوتي، طلع شابو. هكذا تكون الانطلاقة نحو الثلث الهجومي. اخرا حماري فودن. بغل والله غير بغل خاوتي، قسما بالله غير حمار. ربع ساعة تفصلنا عن نهاية اللقاء. ما فهمتش إذا نقول الروح أنا حمار. يستعيد اللقطة في المناطق الخلفية. طلع. ونحن على أعتاب النهاية، الجماهير تحرك المدرج بكل قوة، تدفع الفريق لتسجيل هدف الفوز. دقائق مجنونة تعيش المباراة، كان فيها تهديد حقيقي على المرمى. انظر إلى تدخل ترى تيم كاهل. تمكن هنا ونجح في استعادة الكرة. الحكم يضيف دقيقة واحدة كوقت بدل ضايع. طلع الأخرى. باي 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 يا خوتي، باي. ما الأخ شنو هذا؟ الفريقين الذي لا يريده أي متابع محايد. باي باي خوتي. واليوم غابت لأن المباراة.